وغلاوتك النسا وعشان حمدي فتحي. انا اتفق معاك ان امام احد الصفقات المهمه جدا في الكره المصريه في التوقيت ده. اشمعنى ده بتقول عليه كده؟ اشمعنى بتقول عليه كده؟ لا هو لعيب كويس مش كويس. ايوه لعيب كويس. طيب بس هيفيد الاهلي ولا لا؟ هيفيد الاهلي ولا لا؟ على حسب التزامه. انا قلت لك لو التزم. لا يا حبيب قلبي، لا اسمعني بس. لا لعيب كوره، لعيب كوره. انا شايف ان مهند لاشين اعلى منه. لا انت كده بقى كابتن رضا هزعل منك. ما تزعل. هو امام رجليه قويه بس. ايوه امام بيعمل ايه امام؟ ما امام شايل من الاهلي 5 وشايل من الاهلي 3 وشايل وفي جونين انت على فكره قلت لي قبل كده ان امام صفقه قويه جدا. ايوه قويه لو التزم. ما تفهم الكلام. ما انا بقول لك لو التزم هيبقى احسن في هاب في مصر. ما التزمش. هو في الاهلي مش هيلتزم؟ الله اعلم بقى. انت عارف الاهلي مش هيلتزم؟ ايوه ماشي، بس في لعيبه دماغها في الوقت ده ما تعرفش تسيطر عليه. ارانك تقول الجمله دي 10 مرات ورا بعض من غير ما تعيط. امسح دموعك يا كابتن رضا. ده واضح ان اوف امام حطه صح من قبل ما يلعب. شغل السارينا امام في نادينا. لو الدنيا مشيت بالمجلس السابق ما كانش هيكمل في نادي الزمالك. احلف بالله. كان هيمشي؟ كان واخد قرار. لا والله. ده بناء على ايه؟ كتير قوي. قول لي حاجه من كتير. ما هو قول لجمهور الزمالك. فتوح اتقال عليه كلام كتير قوي يا ابراهيم وما ينفعش. وصل كسرته. طبعا كسرت نفسه يعني. طبعا وقفت نفسه كمان من ناحيه الناس اللي موجوده مش النادي. خد بالك على فكره فتوح بعديها انا قعدت معاه تاني بعيد بقى عن القعده دي خالص الاولانيه اللي انا طبقتها معاه. انا قعدت معاه تاني قال انا عندي استعداد امضي لنادي الزمالك ببلاش. طب خلينا ناخدها بس واحده واحده. احنا ماشيين واحده واحده. انت بتقول ما كانش هيقعد في الزمالك. دي حقيقه. كان طالع على فين؟ لا كان هيسافر بره ولا بيراميدز ولا الاهلي؟ لا كان هيسافر بره. ما عندوش بيراميدز؟ مع ان عنده عروض. بص خلينا نتفق ان فتوح بيراميدز والنادي الاهلي عايزينه باي رقم. لا عندك معلومه؟ باي رقم. عندك معلومه؟ طبعا عندك معلومه. اصل انا مش هتكلم. بص يا ابو خليل ثق 100% ان انا قاعد مش هتكلم كلام وخلاص. والنبي مش عايزين نهجص كتير. انا شامم ريح الدوري ده كلهم زملكاويه حتى يطلبهم الاهلي. شيكابالا جه وانت نفسك رحت قعدت مع خطيب لولا ان الزمالك عرض عليك اكتر، والاهلي النهارده ما حدش يتشرط عليه. وائل لباني وبشير التبع وجمال حمزه وليله كبيره وسعادتك واخرهم كهربا وياسر ابراهيم وامام عاشور. ترقيص باص رؤيه كل الكلام ده. هو امام بس رجليه قويه وموجود. يا جدع امام واحد على واحد ما بيعرفش يرقص. كل احترام لمهند لعيب كويس يا عم. امام ما بيعرفش يرقص. اسمع الكلام ده بيرقص بقوته. مهند بيلعب فين دلوقتي؟ يعني مين؟ مهند لاشين. طب ما انت كنت عايزه ما خلصتوش ليه؟ انا بشوف لعيب كويس ببقى عايزه. طب هو رضا بوبو ما خلصتوش ليه؟ يعني انت بال3 مليون دولت اللي انت جبتهم بتوع امام عاشور دول ال100 مليون دولت لو انت حطيتهم كان في اسمه محمود مرعي اللي هو السيرد باك. محمود مرعي وبوبو ومهند لاشين وعمر كمال عبد الواحد كنت عملت فرقه تروح تاخد كاس عالم الانديه وترجع وما تلمضش معاه في الكوره. اسمع اللي بقول لك عليه. كلامك كوره انا من وجهه نظري من اهم اللعيبه في التوقيت الحالي. وغلاوتك لما كان في الزمالك ما كنت بتقول عليه كده. لو حياه ربنا انا قلت من اهم اللعيبه اللي سهل جدا تحترف. ايوه تحترف لان هو لعيب مكتمل. لعيب جسم بيلعب يمين وشمال تلعبه في اي حته يشتغل معاك. طب انا مش عايز غير كده في الكوره. طب ما انت مهند لاشين ما يعرفش يلعب نص ملعب بس. طب وايه يعني؟ ما انت بالاربعه دولت بال3 مليون دولت هتجيب 4 لعيبه. وال4 لعيبه اللي انت هتجيبهم يجيبوا 4 لعيبه ونعمل شجره. انت يا جدع انت في البرامج بتاعت النصب دي واحد اسمه كهربا واحد اسمه امام. بالبلدي كده مين افيد فيهم مين اتقل فيهم للنادي الاهلي؟ حلو كده السؤال. الاثنين مفيدين جدا. انا بتكلم الاتقل. ما انا قلت انا مش عايز يعني الاثنين مفيدين. انت حتى لو جبت 2 في مركز واحد نقدر السؤال يبقى يعني اقرب للاجابه رغم ان انا هجاوب عنه ان الاثنين يفيدوا. لكن طبعا كهربا في الفيرود هداف البطوله الافريقيه السنه دي وعمل شغل في الدوري بشكل كبير جدا. بشكل تاني هل تتوقع ان امام يتالق تالق كهربا؟ سهلناها بشده. تتوقع ان شاء الله امام هيعمل موسم عالي جدا يعني. اصل انا امام عارفه ودربته وعارف تحدياته ووجوده هيبقى عامل ازاي. ان شاء الله هيقدم موسم كبير يعني. هو هيقدم موسم كويس الا اذا في حد بيتكلم معاه. امام
مش من نوعيه اللعيبه اللي انت ممكن تسيبه في الملعب. مش بتكلم على كوره، بتكلم على عقليه، بتكلم على تعامل مع اللعيبه. طارق يحيى بتاع مراد بنت ولا ولد، ولما سأل عمر نور قال له امك تقرب لك ايه؟ بيتكلم انا ماما عشان بابا قالت لي في قناه الزمالك نشغلها في اول تايم سبورت طالما التدريب عطلان. تلاجه فاضيه، عايزين اي حاجه بقى. ان هو يقابل بيترو، ما هو كده كده يكسب سامي. هو اصلا كده في مشكله حتى الان في بيترو اتلتيكو انه يكمل البطوله دي، واحتمال يبقى في فريق اخر. ماشي. فصن داونز اموره بالنسبه له سهله. اي فرقه تلعب تكسب صن داونز عشان انت ما تقابلهاش. ليه يا كابتن؟ الاهلي هو السنه اللي فاتت قبل ما يلعب صن داونز السنه اللي فاتت شال 5. هل هو دلوقتي الاهلي بتاع السنه اللي فاتت هو ماتش صن داونز؟ هو مين مدير فني؟ مين مدير فني؟ كولر. ومين اللي كان ماسك الخمسه؟ ماشي، بس هل الاهلي اللي هو اسمع الكلام، هو ما بعد الخمسه هو اخد دوري ابطال ازاي؟ عشان صن داونز خرج بس كده. والله. طب اقول لك ايه بس والله، لا بص، انتوا مقتنعين بحاجه وانا مقتنع بحاجه، لا انت هتقدر تغير فكري ولا انا اقدر اغير فكرك، بس المصيبه السوداء ان انتوا مش قادرين تعرفوا ان الفرقه دي اعلى من اي فرقه في افريقيا. انا بتمنى ان الاهلي يقابلها. انت عارف لو الاهلي قابلها وكسبها 1-0 يبقى هو بطل القرن. عايز اقول لك يعني بالمناسبه احنا بنتكلم، كان عندهم ماتش في كايزر تشيفز امبارح في الكاس وتعادلوا. طب وايه يعني؟ طب ما الاهلي خسر من بيراميدز وتعادل مع حرس الحدود اللي كان هابط. باذن الله تعالى نلعب صن داونز ونسحقهم ونكسبهم ذهابا وايابا. ربنا ما يشمتهم فينا اللي حاطين عينهم علينا. يعني زيزو عنده العرض ابو 8 مليون دولار وعنده والله. والله. مع الفكره ان نادي الشباب لما عرض كذب العرض ده. ما هو الفكره في ايه يا ابو خليل؟ هو نادي الشباب بيتفاوض على في اتجاهين. الاتجاه الاولاني بيقول لنادي الزمالك انتوا عندكم استعداد يا نادي الزمالك تبيعوا عقد زيزو عشان نفكر نشتغل، عشان نبتدي نتفاوض. ده اي تفاوض في العالم بيحصل فيه كده. مظبوط. ماشي. سيبك بقى من ان انا ابعت عرض انا عايزه ب5 عايزه ب10. ماشي. طب هو انت قلت، هو انا عارف، هو انت اصلا سالتني انت هتبيعه ولا لا؟ لازم الاول البدايه تبتدي انت عندك الرغبه ان انت او عندك استعداد ان انت تبيع زيزو ولا لا؟ وبناء عليه ابتدي اتكلم معاك في فلوس. ماشي. انما طبعا اتكلموا مع زيزو في فلوس، قالوا له احنا مستعدين ندفع على حاجه. طبعا زيزو متمسك بالبقاء جدا، بس اخد حقي. وخليل كل واحد عنده التزاماته في حياته وبيته. اوعى تفتكر ان لعيب الكوره برضو انت بتقول زيزو بقاله 7 شهور او 6 شهور ما بياخدش فلوس، ما خدش جنيه. يعني يقدر يشتكي او يقدر يفسخ ويفسخ بكره لو عايز، بس هو مش هيفسخ بكره، هو يقدم شكوى، بس هو مش عايز ياخد الخطوه دي. يقدم شكوى بس هو مش عايز ياخد الخطوه دي. زيزو ادى الزمالك مهله ما يعديش 3 ايام وياخد ال10 مليون ونص كاش و25% من مستحقات الموسم الجديد، والا هيفسخ عقده ويجي الاهلي واللي مش عاجبه يشرب من اي قراره. يا حبيبي انت عايز يعني ماتش سقري يا عم. انت لو اقسم بجلاله الله لو جبت فرقه بيراميدز ولا فرقه سيراميكا هتكسب اثيوبيا. يعني انت مع الراجل كمان ان هو يريح صلاح. طبعا يريح. قلت لك اللعيبه المحترفه واعمل جيل جديد بقى. انت لسه قدامك 4 سنين، مش هو مضى 4 سنين؟ ورينا لعيبه بقى في الماتشين دول. خلي لعيبه بدل ما انت عامل لي محمود حماده ولاعب لي مش عارف مين، خلي لعيبه تطلع جديده. هو دلوقتي مين بديل للشناوي؟ صبحي او ابو جبل موجودين الاثنين. طب يعني انت تاخد الشناوي وتلعبهم عليهم وانت ما تسيبهم؟ سيب الشناوي وادي الواحد من دول. ده ماتش وده ماتش عشان تشوف. ما خلاص الشناوي بقى رقم 1 صح؟ تمام. وفي الماتشات الصعبه بتاعت افريقيا هتلعبه. طب في ايه لما يكون عندي حارس مرمى تاني وتالت عشان ابقى مطمن؟ تمام. واخد بالك؟ واخد مين؟ محمد عبد المنعم؟ عبد المنعم موجود. ما ياخدوهمش. كل خط الظهر محمد عبد المنعم، محمد هاني. لا ما ياخدوهمش، يسيبهم للنادي الاهلي. لو انت بقى يعني الفراسه، انما هو كده خايف ميت في جلده. ليه ده؟ ايه ده؟ رضا عبد العال اخيرا مع الاهلي في قصه بيهاجم فيتوريا عشان الاهلي ولا ايه؟ ترجعت لعقلك يا جدع انت؟ طب سمعني منه فيديو تاني عشان اتاكد انه رجع لعقل. انما كوره لا. ازاي؟ زي الناس. الاختلاف اللي حصل في اداء النادي الاهلي ولا اختلاف ولا حاجه. مفيش فرق اصلا. اسمع بس واتك على الصبر. مفيش فرق اصلا. حتى بيراميدز اللي احنا كنا متوسمين فيها خير في الماتشين
يعني ما كانوش على اللي هو بتاع السوبر وبتاع الكاس وبتاع الدوري. هو انا لازم يعني كابتن اشوف الفريق اللي قدامي. ما فيش فرق، ما هو بيلعب لوحده السنه في خير. انا مالي، انا بلعب هو بيغرد. بص عشان انا فريق كويس وانا لعبت كويس. طب وشال 5 ازاي؟ بشتغل معاهم كويس. وشال 5 ازاي؟ ما هو انا هكلمك، ما هو مش كل فريق يا حبيبي هتلاقيه ماشي يعني. بص هي الفرقه دي الوحيده حصل سقطه. لا مش سقطه، هي الفرقه الوحيده اللي انت تخاف منها في افريقيا. انها انا من وجهه نظري دي الفرقه المتكامله اللي هي بتلعب كره بجد وعندها. عملت ايه؟ ما وصلتش. وايه يعني؟ ايوه عملت ايه؟ ما هي ده احمد ربنا. بص احمد ربنا ان هي ما وصلتش، لان لو وصلت انت ما كنتش هتاخد افريقيا. ازاي؟ زي الناس. الاهلي هو الافضل كان في الوقت ده. يا حبيبي لا، بص الاهلي انا قلت لك هيوصل مع الرجاء ومع الوداد ومع كل الانديه دي عادي، قلت لك هياخد البطوله. انما هو مش هياخد بطوله في حاله لو قابل صن داونز. ان شاء الله باذن الله ربنا مش هيفرح الشامتين فينا بامر الرحمن. ايه هنكسب صن داونز؟ لا مش هنلاعب ان شاء الله. صن داونز ينسحب او تحصل اي حاجه، لان احنا مش حمل الساعه بيولوجيه. احنا في اول موسم يا جدعان، الساعه البيولوجيه بتدوخنا كده. ربنا ما يشمتهم فينا اللي حاطين عينهم علينا. لو تابعت معايا الفيديو ولا فيديو رأيتنا يبقى انت برنس البرانيس المستمركه بس انزل اجمد بينا. لايك ما تيجي فيديو، مشترك في القناه، ما تجرب كل الشرحات في كل مكان، استنونا نحن في فيديوهات كتير ضرب نار. سلام.